السلام عليكم الإخوان ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لجميع الموالع داخل الوطن وخارج الوطن. غادي نولعكم اخوتي ان شاء الله، هذه انت اخوتي، غنولعكم ان شاء الله في شي كوبلات. اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا وإياكم من المهالك. غنجيب لكم هذه اخوتي، غنجيب لكم الولد ديالها اللي غنولعكم معاها ان شاء الله، نحط معاها ولدها ان شاء الله. اللهم بارك، نتوى ممتازة اخوتي. اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا وإياكم من المهالك. نولعكم ان شاء الله معاها، غنجيب ولدها ان شاء الله ونحطو معاها، باقي 10 بور ولدها ان شاء الله. يلا المهم قول واجد، قول واجد. يقدر يعطي البيضة ملقحة ويقدر يعطي البيضة خاوية وبيضه عامره، يقدر يعطيها. اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا وإياكم من المهالك. هذه نتوى اخوتي شي حاجة في المستوى اخوتي. اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا ولدها اخوتي. اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا وإياكم من المهالك. هذا الام ديالها اخوتي. اللهم بارك، شي حاجة في المستوى اخوتي. اللهم بارك، هذا الام ديالها. اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا من المهالك اخوتي. انتوا تبارك الله، هذه الام ديالو اخوتي. اللهم بارك وزيد في ذلك. ان شاء الله باقي غنجيب لكم الاب، الام ديال ولدها، مازال واحد اخر عاوتاني ان شاء الله عز وجل، كيتشابهوا ان شاء الله. هذا هي ولدها ان شاء الله، راه قريب كما قلت لكم اخوتي. هذا قدر يعطي بيضة ملقحة، قدر يعطي بيضة خاويه. هذه الام ديالو ان شاء الله. اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا وإياكم اخوتي من المهالك. توليعه خفيفة اخوتي. اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا من المهالك. نجيب لكم اخوتي ولدها واحد اخر، ولكن ماشي نفس الطاجين، كاين الفرق، مفروقين في الطاجين. هذا ولدها والاخر حتى هو ولدها، ولكن كاين الفرق في الطاجين اخوتي. اللهم بارك. نجيب لكم الاخر ان شاء الله، نحيد هذا، راه كيتشابهوا بحال بحال، فوتوكوبي اخوتي. كاع الا بغيت نديرهم لكم بجوج باش تشوفوهم ما كاينش مشكل. بحال شحال من واحد كيقول لي لا راه هذيك راه كتعاود تصور فيه. لا خوتي، لا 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 خوتي، ما عندك ما دير اخوتي. الحمام كيتشابه، الخنيسي كيتشابه، ما عندك ما دير. لا اخوتي، كيار في المستوى. اللهم بارك وزيد في ذلك. ها هو اخوتي، ها انتم اخوتي، ها انت تبارك الله موجودة. هذه الام ديالو اخوتي. هو اخوتي باقي 10 بور كما قلت لكم اخوتي. اللهم بارك، كما قلت لكم باقي 10 بور اخوتي. كيار في المستوى تبارك الله. اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا وإياكم من المهالك. نجيب لكم تكير اخر ان شاء الله، ما نطولش عليكم باش يكون الفيديو خفيف ظريف. جبنا الذكير الاخر اخوتي. اللهم بارك. هذا اخوتي تا هو ولدها، وباقي صغير على الاخر شوية، ولكن اللهم بارك شي حاجة اخوتي top بلا فوتوشوب. هذا تا هو هايج اخوتي، عي مستريسي مع تمالو مستريسي. كان عليا نسبقو هو الاول، نحطوه، نحط ليه لانتا. تا هو ذكير في المستوى تبارك الله، شي حاجة في المستوى خوتي. اللهم بارك. هذه تا هي خوتي الام ديالو تبارك الله، ذكير ممتاز اخوتي تبارك الله، باقي غير صغير تا هو. هذا قل من الاخر شوية، ولكن الهياجه راه ما نقولش لك راه ممتاز تبارك الله، غير باقي مستريسي ان شاء الله. هذه الام ديالو اخوتي، الام ديالو تبارك الله. اللهم بارك وزيد في ذلك. نجيب لكم ذكر اخوتي واحد اخر ان شاء الله، ونجيب لكم ذكر مجوج ان شاء الله نحطو معاها. اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا واياكم من المهالك. لا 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 لا، انت راك مجوج انت الصقع. اللهم بارك وزد في ذلك اخوتي. كما قلت لكم اخوتي هذا راه مجوج اخوتي، راه حيدتو من لانتا ديالو وجبناه نتولعو فيه. اللهم بارك وزد في ذلك. يعني اخوتي الا عطيناكم الولاد، كنعطيكم شي حاجة طوب اخوتي. راه الولاد اللي كنبيعو نشريو فيهم راه عامين هادو، راه كلهم ولاد هادو اخوتي اللي كنوريكم دابا اللي كتولعوا فيهم الحمد لله. يعني راه خينيتي شي حاجة في المستوى، اللهم بارك. وهاد الذكر اخوتي ماشي agressif راه ما كيضربش صراحة. هي ديال الذكر انا معجب به بزاف كاع، عرفتي ما كيضربش النتوه نهائيا، كما بغا يكون النوع ديالها ما كيضربها ما والو. الذكر حنين اخوتي بزاف صراحة، حتى ولادو كيطلعوا حنان صراحة. الذكر اللي ما كيضربش النتوات اخوتي هذا هو اللي ما كيضربش النتوات. والدقرقر ديالو اخوتي راه ما كيهبطش راسو بزاف على قبل الدقرقر، راه كيقرقر اخوتي. الا لاحظتوا معايا كيقرقر وراسو مهزوز، راسو عالي باش كيقرقر اخوتي. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا واياكم اخوتي من المهالك. واللي بغى شي حاجة اخوتي مرحبا عند خوكم عبد المجيد من الدار البيضاء. اللي بغى شي حاجة اخوتي مرحبا، راه نعطيكم شي حاجة في المستوى اخوتي. راه الحميمة ديال السجنه عندي، راه الا قلت لكم حاجة مزيانه مزيانه، قلت لكم خايبة خايبة اخوتي. راه اللي كيقول كازا ما فيهاش الخينيسي اخوتي، ها انتم اخوتي تولعوا مع راسكم ها standard اخوتي، وعطيوني انتم الراي ديالكم. يعني راه كنعطيكم شي حاجة اخوتي top. راه الوليدات اللي كنبيعوا للدراري صحابنا والاصدقاء ديالنا راه ولاد هادو اخوتي اللي كنبيعوا، راه ما كنجيبوش شي خينيسي من غير هذا اخوتي. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا وياكم من المهالك اخوتي. راه الا عطيناكم الوليدات ولا تولعتوا من عندنا ولا شي حاجة، راه ولاد هادو اخوتي. انتم كتشوفوا فويلو اخوتي، كاينين اخوتي اعداء النجاح كيقولوا لك فينا هو فويلو. هذا فويلو اخوتي، اللي قال ماشي فويلو يجي يتحداني. اللهم بارك وزد في ذلك. سد الحمام شد الحمام وسد عليه وقول لي الحمام ما كيطيرش ما كيديرش ما كيفعلش. الحمام راه خصك تكون مولع باش تعرف الطيور وباش تعرف شنو دير ليها اخوتي. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا وياكم اخوتي من المهالك. كما قلت لكم اخوتي الذكر حيث من النتوه ديالو راه مجوج. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا وياكم من المهالك.